بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذه الحملة الأولى لفريق نادي غواصين ولاية السويق. طبعا هذا الفريق تشكل من سنتين، وينتسب للفريق 40 عضو غواصين. طبعا هذه أول محافل نشارك إخواننا في الملحمة الوطنية هذه لانتشال جميع أضرار إعصار شاهين، ولله الحمد. واليوم طبعا مثل ما شايفين انتم انتشلنا أعمدة الخشب الكهرب، حطب الكهرب، والحين جذوع النخيل، وإن شاء الله قابلين على أعمال أخرى. إن شاء الله بنشارك في الحملة الوطنية للعيد الوطني اللي بتنظمه ولاية مصيرة. والخطة الثانية إن شاء الله راح يتم تنظيف حوض الميناء في العيد الوطني إن شاء الله، وراح ننفذها بجميع أعضاء الفريق. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا فريق تأسس قبل سنتين، وهذه المبادرة سويناها مستعجلة للأحوال المناخية. استدعى أن نتدخل وننتشل بعض الأشياء المعيقة في البحر. بالنسبة للأوضاع، كل عمل نقوم فيه لابد يكون دراسة. أول شيء لازم يكون في غوصة تجريبية، نسميها غوصة تجريبية قبل، ومن ثم يتم دراسة الوضع في الأسفل، ومن ثم عاد نرسل الغطاسين لجل أن ينتشلوا المعدات هذه. اليوم طبعا الغطاسين حصلوا شوية صعوبة بالنسبة للأسلاك في أعمدة الكهرب، لما اضطروا على أساس أن القطع، ولله الحمد تمكنا من انتشالها بسلام، ولله الحمد.